اكو مطعم كان بالربيعي وعزل، والصراحة حيل كسر قلبنا. بس الرادار لقاه وين فتاح. واول شيء راح نجربه هو اكثر شيء مشتاقين له. شلونك حبيبي؟ نريد وحده double جبن. تفضل عنا جوا، افرجيك شلون تصير double. شيف، شلونك حبيبي؟ العجين كله بهذا الجهاز؟ اللحم اللي تستخدموه؟ لحم عراقي خالص. أي. القصاب اللي ناخذ من عنده بساحة ميسلون رعد جوهر. طلبنا وجبتين مال السحور، عندهم هاي قعدة مال شباب، هاي القعدة الثانية عندهم للعوائل. خلي اشوفكم هاي الوجبة، سعرها 24,000، هم سحور وفطور سعرها 20,000. لحم بعجين، strips والمقبلات والصاج والبيتزا. نخبطهم غير. اكثر شيء مشتاق له اللحم بعجين مالتهم، بس اللحم بعجين الطقوس الخاصة به، تمطرها بالليمونه وتمطرها بالصوص وتسويها اهم شيء مثل اللفة. ومن اقول لكم اللحم عراقي يعني بكل ثقه، لان القصاب يم بيتنا. بيتزا ايضا يسوون. من باكر التزام فول. الزبيب قال احنا نسويه، جربوه وطونا رايكم. عاشت ايدك والله. الدكتور قال لكم صمونه واحدة بس. واللحم بعجين. لحم بعجين مفتوح. خلينا نجرب الريزو مالتهم، والتمن يسووه لونين، اصفر وبرتقالي. واهم شيء الدجاج مشتغليه صح بدون زفر وتكون صلصاته مميزة. اخر حبه للي تحبه. اذا مو هاي اللقطة ما ترهم، انا ما اعرفك هيك. بالعافيه. اصلا في ابيات اوراق مختلفة عنها، انا بحس طعم. فسروا لي اللي قاله عمار، فسروا لي اياه. كوكيز ولحم بعجين الربيعي بزيونه بالخدمي، جربوه وادعوا لي.